يلا حيهم 12 سائح روسي سافروا إلى مصر الشقيقة أم الدنيا، وسكنوا في فندق اسمه هيلتون رمسيس، فندقي المفضل. وبعد ما ريحوا بالفندق شوي حجزوا رحلة وركبوا باص وراحوا منطقة أهرامات الجيزة. وصلوا هناك الوضع كان طبيعي، فوج سياحي رايح يزور القاهرة الجميلة ويستمتع بالأهرامات. وبعدها ادخلوا الهرم الكبير، وهني اختفوا 12 شخص، اختفوا تماما. وين راح هذا الفوج الروسي؟ علشان نفهم شنو صار بالضبط لازم نرجع ورا واقول لكم السالفة من البداية. كان في مجموعة من بدو الصحراء المصريين عرفوا أن في منطقة ما في مقبرة فرعونية، ومقبرة فرعونية يعني في كنوز وتماثيل وأشياء ممكن تتهرب برا مصر. فظلوا يحفرون لغاية ما وصلوا إلى المقبرة الفرعونية. نزلوا 2 منهم وبلشوا يكتشفون شنو في داخل المقبرة. لقوا صناديق ومقابر وتماثيل وكل اللي كانوا يدورون عليه. وهم يدورون ويكتشفون لفت انتباههم أحد القبور، شكله غريب مو نفس باقي القبور. فقرروا هذيل الاثنين يفتحونه ويشوفون شنو في داخله. وقعدوا يحاولون يفتحونه ويحاولون لغاية ما قدروا يفتحونه. ولما فتحوا القبر طلع منه غاز كثيف. الغاز غطى المقبرة كلها، وهذيل الاثنين ماتوا بلحظتها، والباقي اللي معاهم كلهم انحاشوا. راحوا بلغوا الحكومة، وهني انتشر الخبر ووصل حق الاتحاد السوفيتي. وكان حزتها عز الحرب الباردة بين أمريكا والاتحاد السوفيتي. والحرب الباردة يعني صراع ومنافسة على المعرفة والتقدم، ومنو اللي يملك التكنولوجيا والمعرفة. يعني حرب بالعلم بدون أسلحة، هذه هي الحرب الباردة. وأول ما سمعت الاستخبارات السوفيتية بالموضوع على طول خاطبوا رئيس مصر آنذاك جمال عبد الناصر، وقالوا له وطلبوا منه إنهم يدزون بعثة علشان تستكشف هذه القبور وهذه المقبرة بالذات. أغلب دول العالم متأكدة أن مصر تملك المعرفة، تملك تكنولوجيا العصر القديم اللي البعض يقول إنها أحسن من تكنولوجيا العصر الحالي. فالسوفيتيين قالوا خلينا نروح ونوصل حق معرفة الفراعنة قبل لا يروحون الأمريكان. وبعد ما خاطبوا الرئيس جمال عبد الناصر سمح لهم يرسلون البعثة ويستكشفون هذه المقبرة. وعام 1961 أرسل الاتحاد السوفيتي بعثة علشان تدرس هذه المقبرة، وكان معاهم كاميرا وقعدوا يصورون كل اللي سووه وكل اللي صار لحظة بلحظة. اللي كانوا متواجدين كلهم كانوا لابسين بدل عسكرية سوفيتية، يعني ما كان معاهم أي مسؤول أو ضابط مصري، كانوا اللي معاهم مجرد حراس أو غفرة معينينهم علشان يحرسون المكان. بدأوا الروس يفحصون المقبرة، طلعوا كل الصناديق اللي داخل المقبرة وخذوها، والتماثيل بعد. وبعد ما شالوا الصناديق هذه كلها والتماثيل لقوا مكتوب على الطوفة بالهيروغليفي هذه الغرفة يتم استخدامها لعودة ذو الأجنحة. تجاهلوا هذا الكلام أول شيء وبلشوا يبطلون القبور. وهم قاعدين يبطلون أحد القبور اللي شكله غريب ومميز، للمرة الثانية طلع لهم غاز كثيف جدا وبلش يملي المقبرة. تفاجأوا هذيل الجنود من هذا الغاز، وين كان مضغوط هذا الغاز وشنو الفتيلة اللي تخليه يطلع بعد آلاف السنين. وسط تفاجؤ الجنود واحد منهم طاح ومات بلحظتها. هني شالوه وطلعوه برا المقبرة وأخلوا المقبرة بالكامل. بعدها ادخلوا مرة ثانية وهم لابسين اللبس الاحتياطي للغاز والكمامات اللي تمنع استنشاق هذا الغاز، وقعدوا يفحصون المقبرة بجميع أنواع الأجهزة اللي يملكونها، منها الإشعاعية ومنها السونار وخلافه. بعد ما تلاشى الغاز اللي طلع من القبر المميز، وبعد ما فحصوا هذه الموميا اللي كان طولها أكثر من 2 متر وشيء، وهذا الطول نادر جدا في أيام الفراعنة، يعني كان معدل الطول الطبيعي من 160 إلى 180، لكن أكثر من 2 متر هذا شيء غريب. المهم أن الروس خذوا هذه الموميا. أنا الحقيقة أستغرب من تسابق الدول الغربية على سرقة آثار المصريين والتدخل في شؤونهم والتدخل في آثارهم اللي لا تعنيكم لا من قريب
ولا من بعيد، فالأولى والأجدر بهذه الآثار هو الشعب المصري فقط. يا غريب كن أديب. وهذه الحلقة مترجمة فأكيد راح تفهموني. المهم، لما الروس خذوا هذه الموميا وأجروا عليها كل أنواع الفحوصات من الDNA وغير الDNA وهذا كله، والنتيجة كانت أن هذه المومياء مو بشرية، وتسجل رسمي أن هذه المومياء فضائية مو بشرية. واكتشفوا بعد أن هذه المومياء عمرها 12,000 سنة، يعني أكبر من جميع ملوك الفراعنة وجميع الأسرة الحاكمة الفرعونية. هذه الموميا فعلا كانت مميزة، ما كان أحد يشابهها ولا كان أحد نفسها. ولما بحثوا أكثر لقوا أن هذه الموميا إلى ملك اسمه أوزوريس. وطبعا هذه البعثة الاستكشافية كانت بسرية تامة، لغاية ما فضحتهم قناة بريطانية اسمها إكسبرس سنة 98. وهني تسرب الفيديو مال الجيش السوفيتي لما دخلوا هذه المقبرة. كان اسم العملية بروجكت إيسيز 3، مشروع إيسيز 3. منو إيسيز ومنو أوزوريس؟ عشان نفهم القصة كاملة أقول لكم منو هذيلا على السريع. الأسطورة الفرعونية القديمة تقول إن كان في إله الأرض اللي اسمه جب، وإلهة السماء اللي اسمها نوت. حبوا بعض وتزوجوا ويابوا ولدين وبنتين. الولدين أوزوريس وست، والبنتين إيزيس ونفتيس. وفي الحضارة الفرعونية القديمة علشان يحافظون على الدم الملكي كان لازم كل واحد يتزوج أخته. فأوزوريس تزوج إيزيس، وست تزوج نفتيس. اللي كان يحكم وقتها هو أوزوريس. ست كان يغار من أخوه حيل لأن أوزوريس كان حاكم عادل والكل يحبه، وست كان طمعان بالحكم. وفي يوم من الأيام يتلى فكرة جهنمية، سوى حفلة وعزم فيها علية القوم. وهم بالحفلة ومستانسين، ست ياب لهم قبر مصنوع من ذهب. القبر كله ذهب خالص، وحطه قدامهم وقال لهم نلعب لعبة، كل واحد يقوم وينام بالتابوت، واللي يطلع التابوت مقاسه حلال عليه، هدية مني له. تحمسوا علية القوم وهم لاكينه، وقاموا يجربون التابوت واحد ورا الثاني. وطبعا التابوت ما طلع مقاس ولا واحد فيهم، لغاية ما يدور الملك أوزوريس وقال لأخوه تفضل مولاي الملك، جرب التابوت وإذا طلع مقاسك هدية من أخوك. قام الملك أوزوريس ونام بالتابوت، وصدق أو لا تصدق طلع مقاسه بالملي. وأول ما نام بالتابوت سكروا عليه وخذا أخوه ست وقطه بالنيل. وهني الملكة إيسيز عرفت باللي سواه ست، وراحت على طول وطلعت زوجها من النيل. وهني طبعا عرف ست، فقام وأخذ أوزوريس مرة ثانية وقطع 42 قطعة، وقط كل قطعة في محافظة بعيد عن الثانية. وهني مسك الحكم رسمي ست، واللي كان حاكم ظالم. وهي أول قصة مسجلة بالتاريخ عن الخير والشر. وإيسيز استخفت وقامت تلقط قطع زوجها من كل مكان تقدر توصل له. وفعلا لمت كل قطع زوجها وودتها عند إله التحنيط اللي اسمه أونوبيس. طبعا القدام المصريين كان عندهم إله حق كل شيء تقريبا، إله السماء، إله الماء، إله الشمس، إله القمر، يعني الإله عندهم تقريبا بمرتبة رئيس القسم. كل رئيس قسم مسؤول عن القسم ماله. المهم أونوبيس لملم القطع كذي وحاول يركبهم، ولقى أن القطع كلها موجودة إلا قطعة واحدة، واللي هي أهم قطعة بالرجل، العضو التناسلي، ما كان موجود. وقعدت الحزينة تدور على القطعة الناقصة ولكن ما لقيتها. بعدها راحت للحوت إله السحر والشفاء، وطلبت من حوت وأونوبيس إله التحنيط أنهم يساعدونها في إحياء زوجها ولو لمدة قصيرة. وبطريقة ما اصنعوا القطعة اللي كانت ناقصة من جسد أوزوريس وقدروا يحيونه لفترة قصيرة. وهني إيزيس استغلت الفرصة وحملت من زوجها. طبعا زوجها أوزوريس ما عجب الوضع عقب ما رجع للدنيا وهو ناقص شيء مهم، فقرر أنه يصير إله الموت، وصار إله الموت أو ما بعد الموت. ولما درى ست أن إيزيس حامل بدأ يطاردها، وبدأت تنخش من مكان لمكان علشان لا يصيدها ست، لغاية ما ولدت ويابت ولد سمته حورس، وربته وعلمته لغاية ما كبر وصار رجل. وهني الوقت اللي ياخذ فيه ثار أبوه، فراح وتحدى عمه ست
وهني الاثنين لجأوا إلى محكمة الآلهة حكموا بأن حورس هو الأحق بالحكم، إلا إله واحد واللي اسمه رع، وهو إله الشمس. رع قال لهم إن ست أكبر وأفهم وأعقل، فهو أحق بالحكم. وبلشت تصير مناظرات وحروب بين حورس وست، ومن ضمن المعارك اللي صارت بينهم ست بط عين ولد أخوه حورس، وهذه العين عين حورس هي العين اللي موجودة بالهرم مال الماسونية. وبعد حروب امتدت 80 سنة بالعصر الفرعوني كان ولا شيء، قدر حورس انه يخلص على عمه ست وياخذ منه الحكم، وتوتا خلصت الحدوتة. فأوزوريس بعد ما صار إله الموت صار هو ذو الأجنحة اللي كان مكتوب بالمقبرة اللي دخلوها الروس. والحين عرفنا من أوزوريس، نرجع حق الفوج السياحي اللي اختفى. عام 1981 القناة البريطانية اللي اسمها إكسبرس انشرت فيديو لقوا الشرطة المصرية بعد ما دوروا على هذيل السواح، واللي طبعا ما لقوا ولا شيء منهم، اختفوا تماما، إلا أغراضهم تمت مثل ما هي، يعني لقوا الكاميرا وبعض المتعلقات الشخصية، أما السواح نفسهم ما لقوه، ولا حتى جثث ولا حتى عظم. وبعد جدل كبير أنه وين اختفوا 12 شخص بلمح البصر، يعني القايد اللي كان معاهم يقول هم تغافلوني ودخلوا مكان، بعدها بثواني قعدت أدور عليهم ما لقيتهم. فلما قناة إكسبرس البريطانية نشرت الفيديو اللي خذوه من الشرطة المصرية، وهني الناس شافت بالضبط شنو صار مع هذيل السواح. يعني هم ما كانوا سواح قوي، هم كانوا مجموعة أشخاص معظمهم متقاعدين، كانوا يشتغلون في المخابرات السوفيتية، مهندسين رادار وأشعة والكلام هذا كله. الفوج السياحي مثل ما انتم شايفين ركب الباص عادي واتجهوا إلى الهرم، بعدها دخلوا مكان متطرف شوي ومكتوب عليه ممنوع الدخول. الفوج السياحي دخلوا هذا المكان، واللي قاعد يصور ثبت الكاميرا، وبعدها كلهم بلشوا يركعون وينزلون على ركبهم ويرددون كلام غريب وعبارات غريبة. وبعدها بثواني طلع ضوء شديد من السماء، وهني طاحت الكاميرا واختفوا ال12 شخص هذيلا بلمح البصر. ويوم 23 من شهر أبريل عام 1985 الشرطة المصرية وبطلب من السفارة السوفيتية سووا تحقيق شامل، ولكن ما عرفوا وين راحوا ال12 شخص، وتقيدت القضية ضد مجهول. بعدها بفترة سووا فيلم وثائقي وعرضوا فيه الفيديو على الملأ، ومو بس كذي، يابوا واحدة أمها وأبوها كانوا من ضمن الفوج هذا وشافتهم بالفيديو وانهارت. Господи, мама моя! Ой, мой гад! يعني وين اختفوا 12 شخص بلمح البصر؟ الناس بلشت تطلع نظريات عن الاختفاء الغريب هذا. في منهم قال إن تم إلقاء القبض عليهم من الحكومة المصرية لتعديهم على مكان ممنوع الاقتراب فيه، وهذا أضعف احتمال. الاحتمال الثاني إن الاستخبارات الروسية هي اللي خطفتهم. شلون؟ هم اختفوا بلمح البصر، الاستخبارات الروسية شكوا بالضوء اللي طلع والطشار اللي صار. الفرضية الثالثة والأكثر تداولا بين البشر تقول إنهم نجحوا فعلا في استدعاء كائنات فضائية عن طريق أوزوريس، واللي بشهادة استخبارات الاتحاد السوفيتي اللي قالوا إنه هو موميا لكائن فضائي. ويقال بعد إن الروس من ضمن الصناديق اللي خذوها كان فيها برديات وكتب فيها بعض المعرفة وشلون ممكن تخاطب الفضائيين، وهذيلا باقوهم وراحوا سووا الطقوس بالمكان المناسب وخذتهم مركبة فضائية. انتو شنو رايكم؟ تتوقعون اي سيناريو اللي صار لهم؟ اكتبوا لي بالكومنت. وبعد ما انكشف امر ال12 سائح روسي اكتشفوا انهم من جماعة اسمهم The Followers، واللي لها علاقة قريبة حيل من الماسونية. انزين خلكم من هالقصة، لان في قصة ثانية أبلى من هذه. عام 2011 طلعت قناة في اليوتيوب اسمها Now I Know. القناة هذه نزل فيها فيديو واحد بس. الفيديو كان عبارة عن شخص كان قاعد يركب سيارة ريموت كنترول وعليها كاميرا، وقاعد يجربها ويتأكد ان كل شيء تمام. بعدها يقوم يجهز أغراضه ويركب سيارته ويروح المطار ويوصل القاهرة. بعدها يروح فندق يحط أغراضه ويريح شوي، وبعدين يشغل الكاميرا ويكمل رحلته إلى الأهرامات. وهناك دخل مكان غريب
ومتطرف شوي، مو المكان المعتاد اللي يروحوا له السياح. دخل هناك وبمساعدة أحد الحراس بعد ما دفع له فلوس، والواضح إنه اتجه حق حفرة موجودة بالهرم. دخل السيارة داخل الحفرة وبلش يتحكم فيها ويمشيها داخل الحفرة، وظلت السيارة تمشي لوقت طويل لغاية ما في نهاية الممر هذا طلع ضوء شديد، وهني انقطع الفيديو. اللي نزل الفيديو كاتب على الفيديو: إذا الحكومة ما أعطتني 500 مليون دولار راح أنشر باقي الفيديو بعد أسبوع. مر الأسبوع، الظاهر ما حد عبره، وفعلا نشر باقي الفيديو. باقي الفيديو كان تقريبا دقيقة زيادة. بعد ما طلع الضوء هذا الكاميرا صورت مخلوق غريب، مخلوق ما كنا بشر، مخلوق كأنه من الرسومات اللي تشوفهم بالهيروغليفي اللي موجودة على حيطان المعابد. وكتب هذا الشخص بعد تكملة الفيديو: إن أنا أدري إن هذا الفيديو راح ينحذف، واحتمال كبير إنه يصير فيني شيء أو أموت. أنا ما أدري شنو هذا الشيء اللي صورته الكاميرا، ولا عندي أي تفسير لما حصل، أترك التفسير لكم. هذا بالضبط اللي كاتبه صاحب الفيديو. بصراحة أنا شخصيا لما عرفت هالقصة وشفت هالفيديو مال السيارة والله ما قدرت أنام. قعدت أبحث وأبحث وأبحث، أبي أدور أي شيء، لكن ما وصلت إلا للفيديو هذا، واللي هو كان حيل صعب الوصول له. قعدت أبحث عن الويب سايت اللي كان حاطه هذا الرجل واللي يطلب فيه 500 مليون دولار. لقيت إن الويب سايت مو موجود، وسيرفر الويب سايت معروض للبيع. فوين راح هذا الشخص وشنو صار له؟ الله أعلم. القصص الغامضة اللي حول الأهرامات ما تخلص. إذا تبوني أتكلم عن أي موضوع يخص الغموض حول الأهرامات كتبوا لي بالكومنت، وهني أقول لكم بس والله. إذا عجبتكم الحلقة لا تنسون اللايك واشتركوا بالقناة. ما تتخيلون ايش كثر يفيد القناة مجرد ما انك تضغط على هالسر. فهلا بالدعم وانتو قدها، نبي نرفع الرقم فوق. أنا أخوكم بمساعد، في أمان الله.